عليكم اخوان، لاباس عليكم داخل الوطن، خارج الوطن، من طنجة للكويرة، الصحراء المغربية. والإذاعات عندنا فين ما قلبتي كتصيب حماية حقوق المرأة، حماية المرأة. ثم هاد المرأة مع من كتحارب؟ هاد المرأة ديال المغرب، هاد النساء المغربيات مع من كيتحاربوا؟ ثم الجمعيات نايضين منوضين حماية المرأة، مع من كتحارب هاد المرأة؟ ثم سيروا دوبنا على المدرسة، الدراري ما قارينش. انتم باغيين تفرقوا كل شيء، كاع اللي باغي متزوج باغيين تفرقوا، كاع المراة اللي ما عايقاش باقا مسكينه غادية مع راجل بالنية كتفيقوا فيها: نوضي راه حنا نديروا لك الحمايه. سيروا على الله وعليكم. اللي ما صابت ما دير تلبس كبوطه وتطلع تخرج تقول لك هذا جمعية ديال حماية المراه. تما سير المراة منين جاتنا؟ المراة راه منا وختنا وبنتنا. تما هاد المرض هذا حقوق المرأة، راه خلقنا الله ودار لنا الحقوق في القرآن الكريم ديال المرأة، ديال الراجل. ثم اللي ناضت تهز شكاره وكبوط وتلبس سبرديله وتبغي تمثل علينا. انتم غادي تفرقوا كل شيء وغتعمروا الحباس. انت منين غيعطي بنادم النفقه؟ منين؟ راه عكاشة ونادي السلام عليكم، ضرب شهرين رجع، ضرب شهرين رجع، ضرب شهرين. عمروا الحباس وعمروا الخيريات وعمروا المرافق اللي كديروا فيهم النساء. سيروا اتقاو الله، سيروا العيالات تقضيو حاجة لروسكم، سيري ديري شي وزين ولا شي مسمن ولا الحرشق.